بسم الله الرحمن الرحيم. رسالة اليوم في التفسير من الآية 51 إلى الآية 56 من سورة المائدة. قراءة هذه الآيات: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن ياتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين
اتخذوا دينكم هزؤا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزؤا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. تفسير هذه الآيات: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. أي يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى حلفاء وأنصارا على أهل الإيمان، ذلك أنهم لا يوادون المؤمنين، فاليهود يوالي بعضهم بعضا وكذلك النصارى، وكلا الفريقين يجتمع على عداوتكم، وأنتم أيها المؤمنون أجدر بأن ينصر بعضكم بعضا، ومن يتولهم منكم فإنه يصير من جملتهم، وحكمه حكمهم، إن الله لا يوفق الظالمين الذين يتولون الكافرين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن ياتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. أي يخبر الله تعالى عن جماعة من المنافقين أنهم كانوا يبادرون في موادة اليهود لما في قلوبهم من الشك والنفاق، ويقولون إنما نوادهم خشية أن يظفروا بالمسلمين فيصيبون معهم. قال الله تعالى ذكره: فعسى الله أن يأتي بالفتح أي فتح مكة وينصر نبيه ويظهر الإسلام والمسلمين على الكفار، أو يهيئ من الأمور ما تذهب به قوة اليهود والنصارى فيخضعوا للمسلمين، فحينئذ يندم المنافقون على ما أضمروا في أنفسهم من موالاتهم. يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. أي وحينئذ يقول بعض المؤمنين لبعض متعجبين من حال المنافقين إذا كشف أمرهم: أهؤلاء الذين أقسموا بأغلظ الأيمان إنهم لمعنا؟ بطلت أعمال المنافقين التي عملوها في الدنيا، فلا ثواب لهم عليها، لأنهم عملوها على غير إيمان، فخسروا الدنيا والآخرة.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. أي يا أيها الذين صدقوا الله ورسوله وعملوا بشرعه، من يرجع منكم عن دينه ويستبدل به اليهودية أو النصرانية أو غير ذلك فلن يضروا الله شيئا، وسوف يأتي الله بقوم خير منهم يحبهم ويحبونه رحماء بالمؤمنين أشداء على الكافرين يجاهدون أعداء الله ولا يخافون في ذات الله أحدا، ذلك الإنعام من فضل الله يؤتيه من أراد والله واسع الفضل عليم بمن يستحقه من عباده. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. أي إنما ناصركم أيها المؤمنون الله ورسوله، والمؤمنون الذين يحافظون على الصلاة المفروضة ويؤدون الزكاة عن رضا نفس وهم خاضعون لله. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. أي ومن وثق بالله وتولى الله ورسوله والمؤمنين فهو من حزب الله، وحزب الله هم الغالبون المنتصرون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزءا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. أي يا أيها الذين صدقوا الله ورسوله وعملوا بشرعه لا تتخذوا الذين يستهزئون ويتلاعبون بدينكم من أهل الكتاب والكفار أولياء، وخافوا الله إن كنتم مؤمنين به وبشرعه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.